Salam, j'espère que vous allez bien, j'espère que نهار ديالكم كيدوز مزيان. Alors كيما وعدتكم رجعت فيديو جديده على الباك اي لا باقي ما شفتوش لي دو اوتر فيديو اللي حطيت. الاولى كنت هضرت فيها على لا موتيفاسيون، جاوبت على الاسئله واش باقي الوقت، واش مازال ليا الحال، مازال ما بديت، اش ندير اكسيتيرا. اي لا فيديو الثانيه اللي هضرت فيها على كيفاش توجد المواد العلميه، راه مهمين بزاف لي دو فيديو، لا باقي ما شفتوهمش سيروا تفرجوا فيهم. اليوم رجعت فيديو جديده، ولكن هاد لا فيديو الي تري سبيسيال. علاش؟ حيت غادي نشارك معكم واحد الحاجه اللي من شحال هادي وانا كنفكر فيها اي بزاف منكم شجعوني. الوغ قررت اخيرا انني غادي ندير واحد البروغرام ديال كوتشينغ. المهم ما بغيتش نقول كوتشينغ مي ديال كوتشينغ اللي غادي نختار فيه 4 بيرسون اللي عندهم الباك، 4 ديال لي بيرسون منكم، اي غادي نحاول نتواصل معاهم ديريكتومون، نجاوب على الاسئله ديالهم، نشوف المشاكل فين عندهم، فين واحلين، نحاول نديريجيهم، نحاول نوقف معاهم في هاد الوقيته حتى يقرب الوقيته ديال الباك. الوغ بور بلوس دو ديتاي حتى الاخر ديال لا فيديو غادي نشرح لكم كيفاش تشاركوا، كيفاش تصيفطوا لي ميساج. المهم كملوا معايا لا فيديو حيت غادي نختار غير 4 ديال لي بيرسون، 4 ديال الناس صافي، اي 4 الاولين. دونك كملوا لا فيديو باش تشوفوا كيفاش غادي ديروا، كيفاش غادي تكونتاكتوني، اي كيفاش غادي تشاركوا باش ما تضيعوش عليكم هذه الفرصه. غادي نجاوب على الاسئله ديالكم كاملين، غادي نهضر معكم دي زابيل فيديو، غادي نديروا ان جروب، اي حاجه ما عرفتوش لها، اي حاجه خاصكم غادي نحاول نعاونكم فيها. شكرا بزاف لاي واحد اللي عجبته الفكره ديالي، شكرا لاي واحد شجعني، سا مو في انورميمون بليزير. اي دابا الا كنتو اول مره كتفرجوا في الفيديو ديالي بحال ديما، ما تنساوش تابوناو، ما تنساوش لايكيو، كومونتيو، خليو لي الاسئله ديالكم، المواضيع اللي بغيتو نهضر عليها، اي حاجه عندكم. ما تنساوش تتابعوني في انستغرام، جاوني ديرنييرمون بزاف ديال لي ميساج في انستغرام، راه كنجاوبكم كاملين. اي حاجه اي مشكل عندكم هضروا معايا، راه كنجاوبكم كلكم. اي دابا نبداو لا فيديو ديال اليوم. غادي يكون الموضوع ديالها كيفاش تنظم الوقت ديالك، كيفاش تقاد ان بلانينغ ولا تصايب ان بلانينغ، سواء بالنسبه للناس اللي عندهم بروميير اني باك سواء دوزيام اني باك، راه لو ميم كونسيبت. الوغ بزاف ديرنييرمون في لي فيديو كومونطاو لي عارفه كيفاش نقراو، شحال عدد سوايع نقراو، كيفاش نقادو بلانينغ، كي نديروا ليها. المهم كلكم عندكم بزاف ديال التساؤلات على هذا لو سوجي، اي كما وعدتكم قلت لكم غادي ندير فيديو على هذا الموضوع. اي غادي نجاوب وغنبدا باول حاجه، علاش بلانينغ؟ علاش ايا كتهضري بزاف على البلانينغ؟ علاش ضروري تصايب بلانينغ؟ شنو هو اصلا هذا البلانينغ؟ الوغ مزيان اي ضروري يكون عندك ان بلانينغ. علاش؟ اول حاجه باش تكون اورغانيزي. اي قلتها في لا فيديو الاولى اللي درت، ما ديروش هذاك الغلط ديال اليوم غادي نوض وغادي نقرا شي حاجه، ومني غادي تبغي تقرا غادي تضيع بزاف ديال الوقت غير باش تشوف اش غتقرا و اش غادي تقرا، الدرس اللي غادي تقرا، وغتلقى راسك ضيعتي بزاف ديال الوقت. الوغ كو ملي كيكون عندك ان بلانينغ، عارف ان اليوم غتقرا هاد الماده من هاد الوقيته لهاد الوقيته، وموراها عندك بوز، موراها غتقرا هادي من هاد الوقيته لهاد الوقيته، كيكون داكشي واضح عندك، مكتوب عندك، الطريق عندك بحال كنقولوا مستقيمه، عارفه اش غادي دير، عارفه اش خاصك دير اليوم، اش خاصك دير غدا، داكشي كيكون عندك مقاد. يعني اول حاجه باش تورغانيزي راسك. ثانيا باش تجيري لو طون ديالك، حيت راه الباك ما عندكمش العام الجاي، ما عندكمش من عامين، عندكم من هنا تقريبا شهر، حيت كاين اللي غيدوزو لو 3 4 جويي، كاين اللي غيدوزو لو 6 7 8 جويي، دونك باقي لكم تقريبا شهر. اي في هاد الشهر خاصكم تحاولوا داكشي اللي باقي لكم توزعوه على هاد الوقت. اي هنا فين مهم عاوتاني البلانينغ، هنا فين كتبان الاهميه ديال البلانينغ، داكشي اللي عندك كان خصك ديرو كتفرقوا اي كتبقى تجيري لو طون ديالك. دونك اولا لورغانيزاسيون، ثانيا لا جيستيون دو طون، اي ثالثا كتكونسونطرا اكثر. ملي كيكون عندك ان بلانينغ، ملي كتكون عندك شي حاجه مكتوبه، كتكونسونطرا اكثر على القرايه. يعني كتنوض الصباح كتشوف داك البلانينغ ديالك، داك الورقه، وعارف ان البارح قريتي هاد الفيزيك، هاد الماده وهاد الماده والمات وكذا وكذا، واليوم عارف اش عندك، عارف انت فين واصله، عارف فين غادي. شتي ماشي بحال شي واحد ساد عينيه هو غير غادي، لا، عارف اليوم دزتي هاد الخطوه وغدا غادي تزيد هاد الخطوه، وكتبقى متبع ليفولوسيون ديالك، كتبقى انت كتطور، وكتبقى داكشي كتبعو حتى ان شاء الله تسالي المواد ديالك كاملين، تسالي الدروس، تسالي داكشي كامل اللي بغيتي. هادشي علاش ضروري يكون عندك بلانينغ. ضروري
ديروا بلانينغ. لكن نتو ديما كتنقزوا هاد الخطوه، كتبقاو غير تخدموا على الله اللي جات نخدمها اليوم، شقات لي نخدم فيزيك غنخدم فيزيك، غدا غنخدم. لا، هذا هو الوقت باش تقادوا ان بلانينغ، باش تجيريو الوقت ديالكم، باش اورغانيزيو راسكم، حيت اهم حاجه هي انك تكون اورغانيزي. راه قلتها كنعاود نقولها، المورال ملي كيكون مزيان راه داكشي كامل كيكون مزيان. دونك لا كان المورال ديالك مزيان وانت اورغانيزي وماشي مرون، راه غادي تقرا مزيان. لكن انت ما اورغانيزي، ما عندك بلانينغ، ما عارفه اش خاصك دير، داكشي غادي يخلي لك البلاصه لو ستريس، غادي تزيد ستريسا. حنا ما محتاجينش الستريس، ما محتاجينش لا نيجاتيفيتي، اي حاجه سلبيه غادي نحيدوها، بالعكس غادي نقادو ان بلانينغ. دابا غنوريكم كيفاش تقادو هاد لو بلانينغ. دابا غادي تقولوا يا صافي والله تفهمنا الاهميه ديال البلانينغ، مهم ان يكون عندنا بلانينغ، مهم اننا نكونوا اورغانيزي واننا نكونسونطراو على داكشي اللي كنديرو. واخا بلانينغ اتفقنا انه مهم وكلكم غادي ديروا البلانينغ ديالكم، ولكن السؤال هو كيفاش غادي نديروا هذا البلانينغ. الوغ انا غادي نعطيكم واحد الخطوات اللي غادي يعاونوكم تصايبوا البلانينغ ديالكم. اول حاجه بغيتكم ديروا هي تشدوا ان كالندريي تشوفوا الوقت اللي باقي لكم الوطني. مهم انك تبقى واعي وتبقى عاقل على الوقت اللي باقي ليك الوطني. بحال اللي قلت لكم شي وحدين غادي يدوزوا لو 3 و لو 4 جويي، شي وحدين لو 6 لو 7 و لو 8 على حساب الشعاع ديالكم. شد ان كالندري وحسب. غادي نعتبروا ان مثلا من اليوم الوطني باقي شهر 30 يوم. واخا دابا عارف شحال عندك ديال الوقت، حيت راه اي نهار كيدوز اي نهار كيتنقص راه قرب الباك. دونك مزيان انك راسك يكون عارف شحال عندك د الوقت اكزاكتومون، ماشي تبقى غير ما عارف شحال عندك وتبقى غير خدام فاك بحال هكاك. لا، الوقت مهم، تحسب شحال عندك ديال الوقت. واخا دابا حسبتي شحال عندك د الوقت، قلنا غادي نقولوا مثلا عندي 30 يوم ولا شهر. ثاني حاجه بغيتك دير هي غادي تشد واحد الورقه وغادي تكتب فيها المواد، ما غاديش تكتبهم غير هكاك، لا بغيتك ديرهم بالاهميه ديالهم، يعني تكتبهم بالاهميه ديالهم. نعطيك مثال، بحال دابا انا كنت سيونس فيزيك، يعني كيفاش غادي نكتب اول حاجه الفيزيك، حيت الفيزيك كان عندنا مهم بزاف. غنكتب هنا الفيزيك مثلا، غادي نكتب هنا المات حيت المات كان عندنا مهم، غادي نكتب السيونس، غادي نكتب لونغلي والفلسفه. يعني غادي نتبعوهم على حساب الاهميه ديالهم، الكوفيسيون ديالهم. كل شعبه عندها شي مواد مهمين اللي كيكونوا لي كوفيسيون ديالهم طالعين، غادي ترتبوهم بحال هكا. بحال قلت لكم انا ليسونس فيزيك كان عندي الفيزيك مهم، موراه المات، موراه السيونس، موراه الفلسفه لونغلي، هادوك رتبوهم كيما بغيتو. مهم وحسب الشعبه ديالك رتب داكشي من اللي مهم اللي قل مهم. مي هادشي ما كيعنيش ان غادي تقرا داكشي اللي مهم داكشي اللي لي كوفيسيون ديالو طالع وداكشي الاخر لا. هذا واحد الغلط اللي ما كنبغيش بنادم يديرو. ماشي حيت انا مثلا سيونس فيزيك غادي نقرا الفيزيك بزاف وغادي نخلي الفلسفه لونغلي والسيونس ما نديرهمش، لا. وعاوتاني ماشي انني نمشي نقرا مثلا نعطي الفلسفه ولونغلي 4 سوايع والفيزيك نقرا ساعتين. ضروري خاص يكون واحد التوازن. كاينين شي مواد مهمين على شي مواد ولكن حتى الاخرين خاصنا نقراوهم. العكس، هذوك المواد اللي لي كوفيسيون ديالهم هابطين صافي با دير كو غادي نعطيهم وقت بزاف وغنساو داكشي الاخر. قلت لكم خاص يكون واحد التوازن. دونك واخا دابا عرفتوا الوقت اللي عندكم اكزاكتومون شحال من نهار عندكم، قديتوا لي ماتيير، راه غادي نحاول نخلي لكم لتحت اون بيتيت فوتو ولا اون فيديو كيفاش انا غنكتب داكشي باش نحاول نعاونكم. يعني كتبنا هنا الفيزيك، المات، السيونس، لونغلي، الفلسفه. واخا دابا اش بغيتكم ديروا في كل كاز، في كل بلاصه غادي تكتبوا الدروس ديال كل ماده. الفيزيك عارضه عندي هذه، عارضه اخرى عندي هذه، غتكتب الدروس كاملين اللي عندك في كل ماده. كتبتي الدروس ديال الفيزيك مثلا عندي الموجات، عندي الكهرباء، عندي الميكانيك اكسيتيرا. المات عندي الدوال، عندي اعداد العقدي، عندي الهندسه الفضائيه، اس في تي. غادي تكتب الدروس كاملين. راه سمعت كو اليوم خرجوا لكم واقيلا الاطار المرجعي، دونك راه غتكونوا عارفين الدروس اللي عندكم، الدروس اللي غدوزوا فيهم. شد هذيك الورقه وكتب كل بلاصه، كل خانه ديال كل ماده كتب الدروس اللي عندك. من بعد بغيتك تسول راسك انت فين واصل في داكشي. يعني ها الورقه قدامك، عندك شحال عندك من نهار، عندك المواد ديالك كاملين مستفين حسب الاهميه، عندك كل ماده والدروس ديالو. غادي تبقى تشوف كدوز وتشوف انت فين واصل. يعني انت فين كتسيتوي راسك في هذيك الورقه. شنو هما المواد اللي مافونسي فيهم، شنو هما المواد اللي باقي معطل فيهم، شنو هما الدروس اللي قريتي، شنو هما الدروس اللي ما قريتيش، شنو هي الحاجه اللي فاهمها مزيان، شنو هي الحاجه اللي ما فاهمهاش مزيان. مع راسك خاصك تكون صريح. مثلا في مونكا انا كنت المات فاهمه مزيان والسيونس
الفيزيك كان عندي فيه بزاف ديال المشاكل، دونك قلت الفيزيك خاصني نعطيه بزاف ديال الوقت، الوغ كو المات و السيونس غادي نخليهم بحال في الدرجه الثانيه فيو كو انا كنت فاهماهم، الوغ كو الفيزيك كنت معطله فيه بزاف وعندي فيه بزاف المشاكل. داكشي علاش حتى نتوما شدوا داك الورقه ديالكم وقول بينك وبين راسك انت شنو هما الحوايج اللي معطل فيهم، شنو هما لي بوين فور ديالك اي لي بوين فيبل ديالك، الحوايج اللي عاطينك ان بلس اي الحوايج اللي مهبطين باش تحاول تقاد داكشي. مثلا المات والسيونس انا كنت فاهماهم مزيان كنت هنا، الفيزيك هنا غادي نحاول نقاد داكشي. هذه هي اللي بغيتكم ديروا الوقت، كونوا كاتبينو، كتبوا الدروس والمواد يشوفوا راسكم نتوما فين واصلين. دابا صافي داز هذيك المرحله الاولى اللي كتحاول تحط فيها كلشي كلشي تحطو قدامك، حيت مزيان ان داكشي تشوفوه بعينيك وتكتبوه في شي ورقه يكون واضح. دابا خصنا ندوزو للخطوه الثانيه المهمه اللي هي السؤال ديالنا ديال هاد لا فيديو، كيفاش نقاد لو بلاني. صافي انا عارف اش عندي، عارف اش خاصني نقرا، عارف شنو هما الحوايج اللي انا مزيان فيهم اللي ما مزيانش فيهم، ولكن دابا كيفاش غادي نفرق داكشي غادي تفرقوه حسب لي زور اللي كتكونوا فيهم لي بلو برودكتيف. الوغ غادي نشرح لكم كيفاش. كاينين شي اوقات اللي كنكونوا كنتكونسونطرو فيهم كثر، اللي كيكون عقلنا محلول كثر، اللي كنكونوا كنقدروا نقراو كثر ونكابطيو كثر. بالنسبه لشي ناس الصباح بكري كيحسوا براسهم مزيان، كيكابطيو مزيان، كيقراو مزيان. بالنسبه لشي وحدين اخرين الليل. الوغ في هاد الاوقات اللي كيكون كتقدر بالنسبه لك تكابطي مزيان، اللي كتكون موتيفي بزاف، اللي كتكون قادر تقرا بزاف، حاول في هاد الوقيته تقرا هذيك الماده اللي انت معطل فيها. بالنسبه ليا انا كان الفيزيك، كتحاول هذيك الوقيته بالضبط اللي كتكون لينيرجي ديالك طالعه، حاول تحط فيها ديك الماده اللي انت معطل فيها. غادي ناخذ ان اكزامبل ديال شي واحد. الوغ غادي نعتبروا ان هاد لا بيرسون سيونس فيزيك بحالي، عندها الفيزيك والمات والسيونس والفلسفه والانجلي. نعتبروا ان هاد لا بيرسون معطله في الفيزيك والمات والسيونس صافا وداكشي الاخر مزيان. هاد لا بيرسون كتقرا مزيان في الصباح، يعني كتكون برودكتيف مزيان في الصباح، كتكون راسها محلول، كتكابطي حسن. الوغ غدير مثلا نعتبروا مع 8 مثلا، من 8 ل 11 ولا من 8 ل 10 ولا من 8 ل 12 غادي تقرا الفيزيك، هذيك الماده اللي عندها فيها المشكل غادي تقراها في هذيك الوقيته اللي كتحس براسها انها كتكابطي حسن. بالنسبه لعدد ديال السوايع، واش نقرا ساعتين، واش نقرا 3 سوايع، واش نقرا 4 سوايع، هادشي سا ديبون دو فو. انا كنت كنقدر نجلس 4 سوايع، نتوما لما قديتوش ماشي مشكل. داكشي علاش انا في هاد لا فيديو ما غنحاولش نعطيكم ان بلانينغ اكزاكت نقول لكم كلكم تخدموا بنفس البلانينغ، لا، حيت كل واحد والريتم ديالو، كل واحد وشحال كيقدر يجلس في البيرو، كل واحد والظروف ديالو. دونك غادي تجلس سوا ساعتين مينيموم، ديروا ساعتين، ما يمكنش عاوتاني اقل من ساعتين، ساعتين، 3 سوايع، 4 سوايع، على حساب انت وشحال كتقدر تجلس، شحال وعقلك كيقدر يتكونسونطرا على نفس الماده. واخا غادي نديرو مثلا من 8 نديرو حنا 3 سوايع، من 8 ل 11 غادي نقراو الفيزيك. واخا قرينا الفيزيك، هذيك الوقيته كنكونوا الانرجي ديالنا طالعه، كنحاولوا نحطوا كلشي، نفهموا كلشي مهم، حيت هذيك الماده عندنا فيها المشكل. واحد الحاجه بغيت نوضحها، ان راه عادي ان وسط هذوك 3 سوايع ولا ساعتين اللي كتقرا ما غتبقاش عندك نفس الانرجي، نفس لا موتيفاسيون. راه الا بديتي مع 8 مثلا الانرجي ديالك طالعه، غادي توصل ديك 10 11 غادي تبدا تعيا، سي نورمال. دونك نيزيتي با انكم مره ملي تحسوا براسكم عييتوا نوضوا تمشاو شويه، شرب شويه د الماء، هضر مع والديك، هضر مع خوتك، دير شي حاجه دغيا غير باش تحاول تنفس شويه، تحاول ترجع شويه د الانرجي لعقلك لراسك، تعاود ترجع تقرا. واخا يعني ديما خذوا دي بيتيت بوز الا كنتو محتاجين لهم، حيت سي نورمال. بنادم العقل ديالو ما يمكنش تبقى 3 سوايع 4 سوايع انت جالس بلا ما تحرك، ضروري شويه د الماء، شويه هذا، كل شي حاجه ضروري ورجع. واخا دابا قلنا مثلا 3 ديال السوايع ديال الفيزيك الصباح، موراها التيغنيو الماده، ما تبقاوش تقراو نفس الماده نهار كامل. قريت الفيزيك صافي، دابا غادي ندوز مثلا للسيونس. السيونس حاولوا هذيك الماده اللي كتكونوا شويه فاهمين، حاولوا تعاونوا بيوتيوب، سيروا تفرجوا في لي فيديو يوتيوب سورتو السيونس. انا السيونس حتى انا هاد لو بلان اللي كنديرها، كنت كنقرا الفيزيك موراها كندوز للسيونس، كنكون شويه عيانه حيت كنت كنقرا اكثر من 4 سوايع، لي 4 سوايع الفوق في الفيزيك. اش كنمشي ندير؟ كنمشي نجبد دي فيديو في يوتيوب كنبدا نتفرج في داكشي، اون ميم طون انا كنرتاح، الجسم ديالي كيرتاح، اون ميم طون كنسمع داكشي، كنكابتي داكشي. حيت السيونس حاولوا تفهموها، حاولوا ما تحفظوش الحاجه اللي فهمتوها، راه احسن لكم من انكم تحفظوها. ملي كتفهم دغيا داكشي كيجيك لوجيك، كتولي انت كتفكر بهذيك العقليه، كيولي يجيك داكشي باين. الوغ ملي كتحفظ كتزيد تضيع دو لينيرجي، كتزيد تفورسي على راسك. الوغ قلنا في داك الوقيته ديال السيونس مثلا تفرجوا في فيديو، حاولوا اون ميم طون تاخذوا دي بيتيت نوت، اون ميم طون انت كتريح راسك. حاول تقرا حتى هي ساعتين 3 سوايع على حسب لو ريتم ديالك. واخا دابا قرينا الفيزيك،
عطينا 3 السوايع، ساعتين 4 السوايع على حسب الريتم ديالكم. ارتاحينا، خدينا اون بوز، غندوزو للسيونس. واخا دابا خذوا واحد لا بوز شويه طويله، سيروا تغداو، سيروا تكاو، ديروا شي حاجه، ديروا سبور، اي حاجه. راه ما يمكنش انك تبقى النهار كامل وانت كتقرا. ما ديروش هاد الغلط، ضروري تفوجوا على راسكم شويه، حيت حنا اون فان دو كونط كنبقاو غير بنادم، حنا ماشي دي روبو. دونك ضروري فوجوا شويه، خرجوا شويه لا قديتو. لعبوا رياضه. انا هادي كنت في الوقيته ديال الباك كنت كنتريني تقريبا كل نهار باش كنخرج هذاك ستريس، كنخرج هذيك لينيرجي نيجاتيف، هذيك الطاقه السلبيه كنخرجها اي كنعاود نرجع. دونك الصباح داز قرينا جوج المواد، قرينا الفيزيك قرينا السيونس. غتاخذ اون بوز في العشيه قرا المات تا هو عطي 3 السوايع 4 السوايع، ساعتين على حساب انت والطاقه ديالك. في الليل غادي يبقى لك الاختيار، سوا قرا شي ماده، سوا الفلسفه سوا لونجلي. الا شتي في النهار قرينا جوج ديال المواد اللي عندنا مهمين في الشعبه ديالي، قرينا الفيزيك والمات، الوسط ديالهم درنا الاس في تي ارتحينا بها شويه، او ميم طون تفرجنا في فيديو يوتيوب، او ميم طون خدينا دي بتيت نوت فهمنا. بالليل كنخلي سوا لونجلي سوا الفلسفه. هنا كيجوني عطيني بزاف ديال الاسئله، كيفاش خدمتي الفلسفه؟ الوغ انا الفلسفه كنت في الليل كناخذ الدرس كنحاول ندير خطاطه، كنحاول ندير ان شيما، كنكتب سميه ديال الدرس، كنحاول ندير غير لي موكلي، غير الكلمات المفتاح اللي مهمين. ومثلا الموقف ديال كل فيلسوف كنحاول نكتب غير فكره، كنبقى داكشي نقراه كل ليله. مره كندير مثلا اليوم الا بالليل قريت الفلسفه، لا غدا كندير لونجلي، من بعد كنبقى ندير الفلسفه، كنبقى نالتيغني بيناتهم كل ليله. كنبقى غير نقرا داكشي بلا زعما ماشي كنقول غادي تحفظي، لا كنشد غير نقرا داكشي قبل فريمون كنكون خشيه في راسي، كنشد الخطوطات ديالي ديال هاد الدرس ديال الفلسفه وكنبقى نقرا فيها نهار مورا ساقط راسي داكشي تحفظ ليا. الفلسفه حاولوا اعتبروها بحال جو بحال شي فن، بحال شي حاجه حاول تفهمها، حاول تفهم الكونسيبت ديالها، حاول تفهم شنو هو الموقف ديال هذا الفيلسوف، علاش فكر بحال هكا. الا حفظتي داكشي غادي يجيك صعيب. راه هذا هو اللي كنحاول نوصل لكم، حاولوا تسهلوا على راسكم الامور، حاولوا تفهموا الحاجه. لا فهمتيها احسن، لا ما فهمتيهاش ديك الساعه تقدر تكمل بالحفاظ، ولكن الفهامه مهمه. ديما كنقول الفهامه زائد الحفاظ. هكا غادي نكونوا كملنا النهار ديالنا دزنا فيه على الفيزيك سيونس، خدينا اون بوز، العشيه قرينا المات، بالليل كنالتيرنيو يا الفلسفه يا لونجلي. هكا غادي تشوف بلي في النهار قريتي المواد كاملين. هادشي اللي بغيت نقول لكم، حاولوا تقراو المواد كاملين كل نهار. كاينين دي بيرسون اللي كيقراو السيمانه كامله المات، السيمانه اللي موراها كامله الفيزيك، السيمانه اللي موراها كامله السيونس. علاش ما نصحكمش بهذه الطريقه؟ حيت ها انت قريتي الفيزيك، باش غدوز السيمانه الجايه تقرا المات غتلقى راسك نسيتي على الفيزيك، وغادي ترجع مثلا تقرا الفيزيك غتلقى راسك نسيتي على المات، غتبقى غادي في هاد لاغو بحال هكا. الوغ كو ملي كتقرا كل ماده كل نهار كتبقى غادي كتافونسي فيهم هكا، كتبقى مثلا الفيزيك زدتي فيه شويه، المات كتزيد فيه، السيونس كتزيد فيه، كتبقى غادي اون باراليل، ماشي كتفوت في شي ماده وعاد كترجع للاخرى وكتنسى على الاخرى وكيبقى داكشي مخربق. نو، حاولوا كل نهار راه عندنا طويل بزاف، 24 ساعه راه كافيه باش تقرا 3 السوايع، ساعتين 4 السوايع من كل ماده في النهار. دونك هذا هو واحد لو بلانينغ اللي كنبروبوزيه للناس اللي الشعبه ديالي، حتى انا كنت كندير نفس الحاجه. فيزيك اس في تي كناخذ واحد لا بوز، من بعد المات بالليل سوا الفلسفه سوا لونجلي، كنعاود نفس البلانينغ كل نهار. حتى هذه واحد الحاجه اللي انا فاتني بزاف وبانت ليا مهمه. كاينين دي بيرسون اللي كل نهار كيدير بلانينغ، كاينين دي بيرسون اللي كيديروا بلانينغ في السيمانه، ماشي مشكل، ولكن انا بالنسبه ليا نعاود نفس الحاجه كل نهار عاونتني انني نولف، انني صافي كنوض مثلا الصباح عارفه راسي غادي نخدم الفيزيك اوتوماتيكمون بلا ما نحتاج نفكر، عقلي ولفت اني غادي نجلس غادي نخدم الفيزيك، مورا اوتوماتيكمون غادي نخدم الاس في تي. هذه واحد الحاجه مزيانه، حيت في الاول ملي غادي تجلس عادي غادي تجيك صعيبه، تقدر كاع ما تقدرش تكونسونطرا، تقدر تجيك صعيبه تجلس، ولكن نهار مورا نهار في هذا الشهر كامل غتلقى راسك بلي صافي كتنوض الصباح عارف راسك غادي تفطر، غادي تنوض غادي تجلس الفيزيك، مورا غادوز اس في تي، كيبقى عندك داكشي بحال اون روتين، كيجيك داكشي كيسهل عليك كتولف. في الاخر ديال النهار قبل ما نعس كندير بحال ما كندير ان بوتي بيلون، كنقول اليوم واش قريتي كلشي، هاد الدرس درتيه، كنمشي لهداك لو بلانينغ اللي قلنا في الاول، هذيك الورقه اللي كتبنا فيها الدروس والمواد، كنحاول اللي قريتها كنباغي عليها ولا كندير لها انفلو، صافي هادي ساليتها اش درت اليوم، بحال ان بوتي بيلون. الناس اللي كيقراو ليكونومي راه يعرفوا ان بيلون، كنقول هادي درتها، هادي ما درتهاش، هادي غنخليها حتى الغدا، هادي كان خاصني نديرها غدا درتها اليوم. المهم
كتشوف راسك شحال افونسيتي، شنو هما الحوايج اللي زدتي فيهم، شنو هما الحوايج اللي باقي خصك ترجع ليهم، كتحاول داكشي تكتبو. ولو لوندومان لا غدا عاوتاني كتبقى تمشي في هاد لو ريت، اي هكا هكا حتى كتلقى راسك انك كتخدم كلشي في نفس النهار، كتافونسي في كلشي بنفس الطريقه. اي كرويي مولا مشيتو بهاد لو ريتم راه غادي تسالي قبل ما يجي الوطني، غادي يكفيك الوقت انك تعاود تراجع كلشي. هذا هو لو بلانينغ اللي انا كنبروبوزي لكم، ولكن هاد لو بلانينغ كيبقى فليكسيبل، حيت قلتها لكم ما غاديش نعطيكم ان بلانينغ ونقول لكم تبعوه، حيت كل واحد والريتم ديالو، كل واحد والظروف ديالو، كل واحد فين كيقرا، كل واحد كل واحد العوامل اللي كيأثروا عليه. دونك حاولوا نتوما تصايبوا ان بلانينغ اللي غادي يفيدكم نتوما، حيت المهم ماشي هو تقول تكتب في البلانينغ غنجلس 4 سوايع وتجلس 4 سوايع وانت ما مكونسونطريش. لا، المهم هو ان داك الوقت اللي كتجلس تي واخا تجلس غير ساعه ساعتين، المهم داك الساعتين تكون مكونسونطري فيها مزيان، كتشد داكشي مزيان. اما تجلس 4 سوايع ما كدير والو لا. حاولوا تصايبوا ان بلانينغ حسب نتوما والقدره ديالكم. الا كنتي كتقدر غير ساعتين تجلس، ولكن هذيك ساعتين كتحط فيها كلشي كتكونسونطرا مزيان، راه مزيان. قدرتي تجلس 3 سوايع مزيان، 4 سوايع مزيان، انت والطاقه ديالك. المهم قادو ان بلانينغ اي فيت اون سورت ان كل نهار تحاولوا تقراو نفس المواد افونسي بنفس الطريقه. المهم جو سي با واش طولت في هاد لا فيديو، مي جيسبر فريمون ان لو ميساج يكون وصلكم. جيسبر انكم تعرفوا كيفاش تقادوا البلانينغ ديالكم من دابا تبداو الخدمه ديالكم. الله يسهل عليكم، ديما بقاو موتيفي، ديما تفكروا علاش كتقراو. كل نهار فيق وتفكر ان عندك واحد الهدف في الباك ان شاء الله بغيتي تجيبو، بغيتي تفرح راسك تفرح عائلتك، عندك بزاف ديال الاهداف. اي بدا القرايه. دابا غادي نهضروا على البروغرام اللي هضرت عليه في البدايه ديال لا فيديو. بحال اللي قلت لكم غادي نختار 4 ديال لي بيرسون اللي غادي يدخلوا معايا في هذا البروغرام. غادي نحاول نعاونهم، نجاوب على الاسئله ديالهم، نكوتشيهم اي حاجه عندهم فيها مشكل غادي نحاول نعاونهم فيها. الوغ كيفاش غادي لا فوزيت انتريسي كيفاش غادي تشاركوا. الوغ لا فيديو غادي نحطها مع 8. الوغ نورمالمون هاد لا فيديو غتكون مع 8 في يوتيوب، مع 9. الوغ مع 9 اللي انتريسي يصيفط ليا ميساج في انستغرام. 4 الاولين اللي غيصيفطوا ليا ميساج هما اللي غادي نختار، باش هكا ما نديرش الفرزيات ولا شي حاجه. لا فيديو غتحط مع 8، غادي نخلي ساعه باش الاغلبيه باش المهم تفرجوا فيها واحد المجموعه ديال الناس. مع 9 ان شاء الله، مع 9 في انستغرام. غادي نخلي لكم انستغرام ديالي هنا، صيفطوا ليا ميساج قولوا لي انكم بغيتوا تشاركوا في البروغرام ديالي. 4 ديال لي بيرسون الاولين هما اللي غادي نختار، هكا باش ما يكونوش الفرزيات. ان شاء الله سي سا مارش نبقى نخدم معكم بحال هكا، سا مي فورا انورميمون بليزير. دونك ما تنساوش مع 9 4 ديال الناس الاولين هما اللي غادي نختارهم بوغ لو بروغرام ديالي. بروني سوان دو فو، تهلاو في راسكم. بزاف ديال لي فيديو اخرين جايين، كنحاول كل يومين 3 ايام نحط فيديو. دونك ستي تون، قراو ان شاء الله حتى حاجه ما بعيده لا قريتو ربي ما غاديش يخيبكم. باي باي.